واش بغيتي تكوني عزيزه عليا؟ داك الحديد ديال العيالات ما تجيش تبقاي تعاودي ليا مرة اخرى، فهمتيني؟ الله يرضي عليك، بينك وبين النساء الله يسهل عليك. انا ما تبقاش تدخليني في داك الامور ديال النساء، بينك وبينهم، فهمتيني؟ حتى عائلتك بينك وبينها ما تعاودي ليا حتى شي حاجة، عاودي ليا اللي ضراتك. مرحبا، ما ضراتك شي حاجة عاوديها ليا. اما مشاكل الناس وداكشي ديال الناس خليه للناس، كل واحد يتدفن وحدو. سمعتيني يا بنت الناس؟ الله يرضي عليك. يلا وجدي لينا ما ناكلو.